السلام عليكم، مرحبا بكم في مطبخ ملكة الطبخ. نقدم لكم اليوم حلوة الصابلي. نبداو بسم الله. عندنا 250 غرام زبدة، عندنا كاس سكر ناقص شوية باش ما تجيناش حلوة بزاف، نقصوا un doigt. نبداو بسم الله. خدمنا الزبدة مع السكر، نزيدو حبة بيض ووحدة صفار. الحبة الثانية نستعملو غير الصفار. نخدمو مليح بال batteur ونعاودو نوليو. بعد ما مزجنا المقادير مليح حتى ولات على شكل كريمي، نزيدو كاس مايزينا نكونوا مصيرينها من قبل. نخدموها مليح بال batteur ونعاودو نوليو. شوية la vanille، نخدموها مليح بال batteur. بعد ما مزجنا كاع المقادير مع بعضهم تحصلنا على شكل كريمي. دوكا نديرو الفرينة بالتدريج، ما نكثروش، نروحو غير بالعقل باش ما تنشفناش وما نعجنوهاش، غير بصبوعتين نلموها. نبداو كيس خميره كيميائية، ما ننساوش نصيروها حتى الفرينة، نصيروها باش تدخلها لها وتجينا الحلوة تاعنا خفيفة. نستعمل يدي. ولينا لكم البنات، عجينه الصابلي تاعنا راهي واجدة. بعد ما تحصلنا العجينة تكون طرية، نخلوها تريح 10 دقائق ونشعل الكوشة تاعنا تسخن ونعاودو نوريكم نشكلو الصابلي تاعنا. عاودنا ولينا لكم بعد ما عجينه الصابلي تاعنا ريحت مليح وخذت راحتها، نبداو نحلو فيها. نرشو شوية فرينه فوق الرخامه، نرشو شوية فرينه من الفوق، ما نكسروش غير شوية. نحلوها بالحلال، ناخذ كمية صغيرة، ما ناخذوش quantité كبيرة باش ما تنشفناش. نحلوها خشينه بزاف. نرش ال moule تاعنا بالفرينه، نبداو نشكلو. كيما راكم تشوفوا نمرو السنيوه ونعاودو نولو لكم. اللي تاعنا راه واجد، نديروه في الكوشة يطيب كيما راكم تشوفوا. بعد ما شكلنا السنيوه الزوجة، دوك نثقبوها في الوسط بالكرة صغير. بعد ما ثقبناه نديروه في الكوشة يطيب. les sablés تاعنا راهم طابو، دوكا ندير لهم نص شيكولا ونسخلوهم هكاك. عاودنا ولينا لكم بعد ما الصابلي تاعنا درنا له الشيكولا، دوكا نبداو نلصقو فيه. نبداو بسم الله، نديرو المعجون، كما كنتو تشوفوا نزغدوها شوية باش تمشي. ولينا لكم بعد ما وجد الصابلي تاعنا، جا الله يبارك وجا بزاف طريري وزاكي. الكيل هذاك اللي درناه قطع لنا 50 حبه الله يبارك، وجا بزاف طريري. نقسم لكم حبه تشوفوها.